يلا اقول لك جدك شنو بيش يذب شص؟ والله كان يذب شص القصبة مالته شبه مال كهرباء. ها ها اي. الخيط مال الشص هذا مال الضغط العالي، شايفه؟ والله شايف. ايه. عندك السناره مالت رافعه. والله كذا دوره درام نفط. ها؟ الطعم هايشه. اخوي. ايه. ومن يصمت. ايه. يصمت للشلج. ايه. الراي مال الشط يطيح على بيوت ذي الصف. اها. شلون؟ التعليم. وكلها شالت الوادم من ورا يدي. ما وش كبر السمكة يصيدها هالطول. لا. بعد انا اقول لك انت تاخذ طعم، تاخذ هالقد رويح او ربيان. ايه. وياخذ لها فلوري مال عيوله. ها. والله شو صمطه. شاف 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 شكل يصيدها، شاف خسارة هاي. بعد هاي شو ليش الحلال غلط؟ ها. والله من ورا يدي. من ورا يدك. حتى زين يدك شلون؟ ها؟ حتى زين غير؟ اي حتى زين. كان عشان كل ما يشتري اذا هو انت قل لي العيد شلون يصيح؟ شاف ايش يروح سيارته شنو بده يروح بيها؟ كان عنده باص. ايه. ايه شلون تسوي؟ قوي. موتتني. ها. كان خطاره.